350. ولك صقيت كذب، الله لا يعطيكم ان شاء الله. الله لا يوفقكم. ولكم من 100 طفرتوها 350، 150، 250، يطلع الله لا يعطيك ان شاء الله. ليش هيك عم الاستقلال هذا تستقلون الوادم؟ عمي شنو يوميا الاسطوانة المشخوطه؟ مشي خطك البين ان شاء الله. عمي شوفوا لنا غير كاسيت. يلا امرنا لله. يلا يعني قبط. واحد شعله، واحد شعله، واحد شعله. السلام عليكم. وعليكم السلام. يا يابا يا ابويا. الله بالخير عمي. الله بالخير بعد عمك. عمي تريد الصدق؟ ترى 350 واط. ما تحكي، ما تحكي ايش قدك وفادك وفادك خرج. تحكي 350 ولا شيء، قل للسائق 350 هواية. اخوان هذا يقدر واحد يحكي. اخوان الله يخليكم دبروا لي خرده، ترى ما عندي خرده، النفر 350. عمو هي وين خرده؟ وين خرده بالسوق؟ وين ماكو خرده؟ تفضل هاي 10,000 دينار بيها نفر واحد. شنو النفر؟ ذابع دجاج اني، الله يخليك مطعم جاي يتصرف براسي انا مصرف، ما اجي لك خرده، خذ 10,000 مالتك. على كيفكم على كيفكم، تهدوا بالرحمن على كيفكم، كفر 10,000 مالتك. يا عمي. عمي قالوا راح يسوون مسكوكات حديديه. إيه؟ ام ال 100 دينار. هسه يمكن هسه يمكن ثاني. اقعد بابا، اقعد بالملعب، ذبحني ذبح. على كيفك. زعفوط مساعد ويانا. على كيفك. على خبصنا خبص. احسبها علي على عمك هذا، نمشي عليك هذا ابو ثرب. هو كله من وراك، انت حلقت عليك. عليك. ما اروح اقوم. على كيفك على كيفك. ذبحتوني ذبح. عمي ترى هواي هي هواي. إيه ما تحكي. صوتي صوتي انا صعد وجه الزعاطيط هاي، ايش مالك يا سيدي الاول؟ شنو طوبتي انت؟ على كيفك. يلا عمي توكل بالله توكل. عمي تستاهل وروح ب 250. ابوي ما استاهل، يعجبك ما يعجبك، ما اسوي 250. عمو عمو. ها. اشو هذا دمه ثقيل. شنو؟ ثقيل. عمي ايش مالكم انتم؟ ايش مالكم حتى الحكي قلبتوه؟ شنو ثقيل؟ قول ثقيل، دمه ثقيل، تغسل هالوجه هذا. اي والله. حجي ترى هواي 250. ما تحكي ما تحكي، شو انت ابو ثرب؟ ايش قدك ها كبرك؟ ايش عمتي؟ حكي ما تحكي؟ شنو؟ ابوي عمي استهدى بالرحمن، استهدى بالرحمن وقول يا الله. طبعا انا صوتي، انا مو خوشاتني. طبعا انت خوش. انا صوتي لو مسوي ب 500 وخلصان من خرده هواي احسن لي. ايه شاب كيفكم ابويا؟ كانتم لا نقيب ولا رقيب، على كيفكم. عمي ان شاء الله باكر يصير نغابه ورغابه على كيفك، على كيفك. والله لا حد فلسفة براسي، فهمت؟ انت تدري شلون نحصل على القاز؟ أوه، يا طلابة القاز المدفوق، يوميا قاز بنزين. عمي ما شاء الله انت الله يرزقك ما شاء الله، يعني عيني عليك باردة يوميتك 30,000 35، شكو بيها داخلت لك اثنيكه ام 3000. عمي حاط عينك علي، جاي تحاسبني انت ابويا؟ انت تدري شلون نحصل قاز؟ اخي اذا انت لسانك طويل دبر لي قاز حتى لو بطل وانا اوصلكم بلاش. بطل توصلنا بلاش؟ اي نعم. نمشي عمي توي توكل على الله. سد الباب سد الباب سد الباب. من رخصتك عمي. تفضل. انا ناس المعرض بالبيت. صدق كذب بسيطة. ممكن توصلني ببلاش؟ عمي بسيطة، قابل شنو نقطع سبيل معروف؟ ألف مرة مسوي. اخوان بلا زحمة عليكم، لموا لنا الكرو على السريع. اي صار لموا الكرو يا جماعة. اقول لك عندك بكرة؟ عندنا بوبة. شنو بوبة؟ لا بكرة مال فرج وهاب بعد خالك. بكرة؟ إيه. عمي كاسيت. اي كاسيت. اي مال فرج وهاب عندك؟ ما عندي مع الاسف فرج وهاب. كاش عندك؟ عندي نانسي عجرم. ايه بتعجرم هيك، تعجرم القلب تعجرم هاي. اخلص معك لا اسيبك لا. اي والله حط اموت عليها. بسيطة. اي كروتكم ابوي. اخوان كروت. هاي بعد خالك هاي كروتكم. الله والديكم. اي والله هاي الله والديكم. هاي شنو؟ ها؟ اخوان بعد نفر من مدافع. ايه بعد نفر يا ما دافع. هم رجعنا مو عيب يا اخي، شنو قيمتها؟ صدق كذب، شنو قيمتها؟ هسه اللي بصفي خطيه قال ما عنده، مو مشكلة خو مو عيب، ما نطالب فلوس. يعني شنو قام انتهت الدنيا؟ هاي ايش قد عيب، فضحني قدام الكيه سودة علي وتشوف. حبيبي النفر يمي. انت النفر؟ اي والله ما دافع، مو عيب عليك، قلت ماله دق لي نانسي عجرم واخاص مالك. لا تدفع الكم ولا مرة؟ على كيفك انت، لا تصير عصبي، ترى انا عمك صاحب كلمة. ها شي مرة صعدت وياك انت قلت جيب لي بطل غاز اوديك وين ما تريد. اي فعلا بطل غاز زين، غاز ماكو. اي صحيح غاز ماكو، بس شنو انا ضام العزيز القلب هذا بعد خالك. هذا بطل غاز. المن؟ الك. يعني بدال كروه؟ اي بدال كروه. عمي هذا ما يكفي، هذا شوية. مو انا شوية جيت بيه من المحموديه، وشوية يوديني للسيديه. وشوية يوديني من هناك المستشفى العلوية، تبغى شوية تردني لاهلي بالحرية. والله خالي عندي مقترح. شنو هو؟ ممكن تنزل شوية؟ بس شوية؟ اي. لا عمو لا تنزل، هاي شغله مال كبار تزعطوك. تقعد لي غاد. خالي تروح لي غاد شوية، لا اهفك بهالتوثيه. خالي هاي علي؟ خالي قابل علي؟ لا خالي لا، شفته يمشي على.